السلام عليكم. النهاردة عندي حبة قواقع، حبيت ان انا اعمل لكم بيها احلى اباجورة. يلا نشوف هتتعمل ازاي بكل تفاصيلها. بسم الله الرحمن الرحيم، يلا نبدأ. انا عندي الكرتونة دي قطعت جزء مدور وقصيت القطر ده وغطيته ولزقته معاها. وعندي القوقعة دي قديمة ما بستعملهاش، كنت عاملينها طفاية او حاجة، فحبيت ان انا استغلها. وعندي قواقع برضو من اللي هي بتاعة البحر دي العادية، عندي اشكال كتير جدا جدا، حبيت برضو ان انا استغلها معاكم. عندي قواقع لزقتها كده، في قواقع لزقتها في بعض وفي قواقع متسابة، وعندي دي الشكل ده والشكل ده، اشكال كتير جدا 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 معايا. تمام، واشكال كبيره واشكال صغيره. دي اشكال الكبيره، نشوف بقى اشكال الصغيره. في كده الاحجار دي اللي هي اشكال عشوائيه، وفي القواقع الصغيره جدا بالشكل الصغير ده. وعندي كمان قواقع تانية الشكل الاكبر، الحجم قصدي الاكبر من اللي هو اللي فات ده. بصوا باشكال والوان وزخارف ربانيه يعني، سبحان الله. هنبدا بقى العمل. انا عندي الورق ده، روحت المكتبه وعجبني جدا وحبيت ان انا استغل اللون الاصفر. فهنغطي الكرتونة بالمسدس الشمع، طبعا هنلزق بمسدس الشمع، وهنغطي الكرتونة بالورق ده. يلا نبدأ. انا هنا فردت الورق وجبت جهزت المسدس، وهنبدأ. لزقت كده من الحروف، لزقت على الحروف بالتساوي على اساس ان انا احط الورقة في النص وتبقى ملزوقة محكمة جدا، ما تتحركش معايا لما اجي الزقها. وغطيتها كلها من الحروف ومن الظهر ومن كل حتة بنفس الورق الجميل ده. وهنبدأ بقى نجيب القوقع ونحطه هنا، نحدد المكان اللي احنا هنحط فيه، ونحط شمع ونثبت بايدينا جامد كده عشان يثبت. تمام. وفي كل مكان متلامس للكرتونة هحط له الشمع علشان تثبت اكتر واكتر، يعني كل حتة كده متلامسة مع الكرتونة هحط لها شمع. وهضغط عليها بايديا واستنى ثواني كده عشان تنشف. وانا هنا هجيب قوقع، انا كده كده هبعصره يعني هحطهم في المكان ده كله بشكل عشوائي، فهثبته بس في المكان ده كده بالشمع من تحتيها. واي مكان متلامس على القوقعة من فوق علشان تثبت مع القوقعة وتثبت اكتر، ان هي تفضل ثابتة ما تتحركش. وهجيب بقى القواقع اللي انا كنت قافلاهم على بعض بالمسدس الشمع وعاملين كشكل كورة، هرتبهم بالشكل ده. وممكن بقى زي ما انتي حابة يعني ترتبيهم بشكل تاني، يعني كل واحد حر وكل واحد هو ذوقه. فانا حبيت ان انا اشوف الشكل ده، فقلت لا، اشيلت الجزء الوسطاني منه، حبيت ان انا احط القواقع الفردانية اللي مش ملزوقة في بعض. وبرضو بحاول ان انا ارتبهم كده بالشكل واشوف منظرهم، والزقهم بقى بالمسدس الشمع، هثبتهم. وانا بكده ثبتهم معاكم بالشمع، ويعني علشان يدي المنظر الجمالي الحلو جدا. وبحاول كمان ان انا اوزع القواقع الصغيرة، هتدي منظر رائع جدا جدا جدا، هنشوفوها دلوقتي الشكل النهائي. وطبعا كل واحد وذوقه. وانا جبت كمان فروع زرع كده صغيرة، فروع لان القواقع بيبقى طالع منها زرع احنا عارفين، فلزقتهم ما بين القواقع كده وحطيت لهم وردة، عطيتها منظر جمالي حلو جدا جدا جدا. بصوا بقى المنظر النهائي ليها بقى عامل ازاي، يعني حلوة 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 رائعة. كل واحد بقى انتي وذوقك، حطيتي قواقع حسبتيها بيضة لونتيها انتي وذوقك، وحاجة سهلة جدا جدا وبسيطة. ما تنسونيش في لايك وشير وسبسكرايب. بصوا المنظر بقى الجميل، بصوا روعة روعة. وهنا بقى عايزة اعمل لها الستاند بتاعها اللي هتسند عليه، يعني اباجوره كده، وممكن نستعملوها كبرواز. فانا حبيت ان انا اعمل لها ستاند كده وراها. جبت مستطيلات وقطعتها باشكال متساويه، وعملتها وهلزقهم على شكل مثلث بالمسدس الشمع، وهغطيهم كمان بالورق اللي انا استعملته مع الاباجوره لما ثبت عليها القواقع. فهنلزقها بقى من ظهرها كده ونقيم بقى، احنا عايزينها تبقى واقفه لفوق كده، تبقى نايمه شويه. هنقدر انتي تقيمي المكان بالظبط اللي هتحددي فيه المكان اللي هتلزقي فيه. بصوا منظرها بقى حلو ازاي، روعه جميله جدا.
وده انا لما حطيت الستاند بقى شكلها كده من ورا، علشان مش كنتش عايزاها ان هي تكون واقفه لقدام قوي، كنت عايزاها تكون نايمه كده شويه عشان يبان منظرها و... ويكون منظرها حلو كده ورائع يعني وراقي. انا هنا بقى جبت الدويل، جزء صغير من السلك، وحطيت له دويل ولمبة ودخلته من فتحة القوقع دي، اللي انا فتحتها علشان ادخل ليه اللمبة، وتبقى كده في شكل في القوقع. بصوا الشكل النهائي لما ولعتها، بصوا روعة ازاي وجميلة. لما ضلمت النور بصوا الجمال، حلوة تحفة. تنسونيش بقى في لايك وشير وسبسكرايب وشاركوا كمان في جروباتكم الكل يعرفنا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.